انتي رايدة الزواج، هذا المطلوب منك، رايدة هذا الشي على مود نحكي ويا الاخوة نلقالك واحد من جيش المنتقم. ما لازمة والله، واخلي القندرة بكيسك بالعرس شرط. خوش، يعني مثل ما انتي قاعدة تاخذين غيبتها بالجروب وتاكلين خلينا العيرة بكيسك و يابا تاكلين خرا خرا، اخليه بكيسك بالعرض. انتو هذنيك المنيوشات مالتك بلاعات العير، تبدن العير، الله شاهد الصلن عليه. هسه تبريت منهن ومن امير وهذا شو علي بيهن بالجروب تنبحين وطلعوها، هاي توصل حكي هذاك اليوم. اكلعي ورا، اكلعي ورا ابوها، هي هاي شغلتك، انت مخلوقة للعيورة. ولش نرجس نرجس نرجس. قايش ربك الأعلى بربوك، هسه تبريت من عنده مو القايش شاكو بينا.